حقيقة احنا مقبلين على امتحانات يوم الأربعاء الموافق 21/6/2023 بفرعيها العلمي والأدبي والتطبيقي، فرعية العلم والأدبي. وايضا بهذه المناسبة نحب نطمن طلبتنا انه احنا مهيئين جميع السبل وتذليل الصعاب امامهم. تهيئة المراكز الامتحانيه، تقريبا احنا عندنا بتكريت 42 مركز امتحاني، هيئنا لهم مقاعدهم جاهزة، ايضا عندهم بالنسبة لهم التبريد، المولدات موجودة، كهرباء، يعني اتفقنا مع المديرية العامة للكهرباء، ايضا تذليل الصعوبات امام هاي الفترة، متابعه المديرية العامة لتربية صلاح الدين، السيد المدير العام متابع متابعه جاده بهذا الموضوع. واحنا اليوم مجهزين تقريبا، حتى شفتوا قبل هاي اللقطات امام الموظفين تهيئة قرطاسيه لهم، مستلزمات كاملة للمراكز. احنا ان شاء الله يعني دعوتنا لكل طلبتنا التوكل على الله سبحانه وتعالى، واحنا ان شاء الله يعني ما نقصر وياهم بخدمتهم. ايسر حمود محمد، مدير قسم تربيه تكريت.